أنا إبراهيم بيطار، عمري 38 سنة. موهبتي هي الرسم والحفر على الخشبة. من أنا وصغير كنت أحب أرسم. طبعاً مارستها فترة، بعدين قطعت لوصلنا لفترة الحرب. فترة الحرب انطلبت احتياط. كنت بحاجة إني لشغل تاني مع وجودي يعني بالاحتياط. باشرت فيها بالبداية إنه أرسم على أحجار، على خشبات صغيرة. هذا الشغل كنت أشتغله، يعني أخذه معي على الدوام بالاحتياط. يعني أخذ معي كم حجرة كم خشبة أرسم عليهم، وبس كنت أنزل نهار أو نهارين إجازة، وبس انزل جهزهم لأقدر بيعهم. الحمد لله يعني تميت هاي فترة 5 سنين اشتغل بهذا الموضوع، وصرف بشكل كتير جيد. الحرب أثرت على الجميع، وأثرت علي أنا بشكل شخصي. بالبداية إنها أخذت من عمري، يعني 9 سنين ونص أنا احتياط كنت. 9 سنين ونص وتعرضت فيهم لهيول 9 سنين ونص، تعرضت فيهم للخطف. تميت 3 شهور عند المسلحين ودفعنا فدية. الحمد لله رجعنا نشكر الله. المرحلة كانت كتير صعبة، طبعا فترة الحرب والاحتياط، واللي ساعدني أنا أني أتخطاها هو حبي للخشب للرسم، زائد تشجيع أهلي. يعني إيماننا بالله الحمد لله نشكر الله، يعني أنه خلص اللي بيبعته الله يا محلاه. طلعت من فترة الاحتياط طبعا لا عمل. طلعت من فترة الاحتياط لا عمل. هون أنا قررت إني أرجع للعمل اللي أنا بحبه، واللي هو هواية عندي من أنا وصغير، والحمد لله يعني إنه كان عم يجيب لي مردود بكفي، بس إني بحاجة إني أطور. ما كان عندي أبداً شيء اسمه عدة تخص مادة الخشب. يعني عدة أمور مثلا مثل مطرقة، بينسة، مفك، هدول الشغلات اللي ممكن يتواجدوا بأي بيت. يعني اللي كان يصير فيه إنه أحاول بس أقدر أشتري عدة وخلي شوي مصروف، لأنه أنا شخص مسؤول عن بيت. والد متوفى فأنا مسؤول عن البيت، فخلي شوي وجيب الباقي عدة. طبعا فتحت المحل. أنا كان في بجيبتي مبلغ جدا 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 قليل جدا. انطلقت نشكر الله وبلشت، وصار عندي شوي خشب، يصير عندي شوية عدة، لحتى نذكر قدامي إنه في جمعية اللي هي هوب سنتر عم تعطي قروض بدون فوائد. قدمت على المشروع بالجمعية، والحمد لله اجت الموافقة عليه. انبسطت كثير أنا اجت الموافقة على المشروع. كان تأثير العدة من المشروع بشكل كثير إيجابي بالنسبة لي. وفر علي الوقت وعطاني الدقة بالعمل والنتيجة الجيدة. كان الشغل مثلا ياكل معي 3 أيام، صار ياكل معي مثلا من خلال وجود العدة ياكل معي شغل نهار واحد، وهذا شيء كثير عظيم بالنسبة لي. من لا شيء عملت شيء اللي هو محل 1900 وخشبة، ومن محل 1900 وخشبة ومني أنا بشكل شخصي ومن قلبي بتشكر المتبرعين اللي ساهموا بمساعدتي أنا كشخص، أو بمساعدة أي شخص محتاج. يعني هذا نشكر الله، الدنيا بخير.